في الحلقة الجديدة ماذا سيحدث؟ هل سيسجن أشرف؟ ماذا ستفعل نيسان بعد معرفة الحقيقة؟ هل والد نيسان هو الرجل العجوز حقا؟ من هو الرجل العجوز؟ في أي حلقة سيظهر الرجل العجوز؟ هل ستتزوج نيسان من أشرف؟ من سينضم إلى مسلسل حلم أشرف؟ من سيغادر المسلسل؟ تابعونا حتى النهاية لمعرفة التفاصيل، ولا تنسوا دعمنا بضغط لايك للمقطع مع الاشتراك في القناة. حدث رحيل صادم. الممثل الناجح الذي انضم إلى المسلسل بشخصية أولو يشار وداع إيرول بابا أوغلو فريق العمل، وقد علم أنه تم تقطيع كعكة وداع له في موقع التصوير. من جهة أخرى تضاف مشاهد جديدة من السجن إلى المسلسل الذي يجذب الأنظار بقصته المشوقة. سينضم العديد من الشخصيات إلى المسلسل في مشاهد السجن. في الحلقة الجديدة من مسلسلنا حلم أشرف، بعد الاعتداء على أولو يشار سيموت يشار ويودع المسلسل. بعد وفاة يشار سيتم تقديم أشرار جدد في المسلسل، ولكن الأهم من ذلك ظهور شخصية الرجل العجوز. بعد وداع ديد يشار ستتكشف أحداث كثيرة. بعد وداع ديد يشار ورحيله ستكشف بعض الحقائق عن الرجل العجوز. ستظهر شخصية الرجل العجوز في المسلسل خلال بضع حلقات. بعد انتهاء الحلقة 41 والأخيرة من مسلسلنا ستبدأ الحلقة 42. صدر الإعلان الترويجي للحلقة الجديدة. من خلال هذا الإعلان نشاهد أحداثاً تبقينا في حالة ترقب وتشويق. نرى أشرف وأصدقائه يقتادون إلى الحجز. نرى أشرف وأصدقائه يحتجزون. بعد احتجازهم يبقى سؤال واحد: كيف سيخرج أشرف من هذا المأزق؟ ستستمر حلقات مسلسلنا في تقديم أحداث مثيرة ومفاجئة من مسلسلنا. سيغادر بعض الممثلين، بينما ستنضم شخصيات جديدة إلى مسلسلنا. في الحلقة الأخيرة من مسلسلنا حدث أمر هام، حيث علمت إشرف أن نيسان هي ابنة الرجل العجوز. يبقى السؤال: هل هذا صحيح؟ أصبح الأمر مثار فضول. نيسان هي ابنة الرجل العجوز. سنرى ذلك بالتفصيل في الحلقات القادمة من مسلسلنا. ستكتشف نيسان أيضا أنها ابنة جولوميسر بعد خضوعها لاختبار الحمض النووي. بعد ذلك الرجل العجوز أيضا سيكتشف أنه والده، أي أنه سيفهم مدى قسوة والده وشره. في الحلقات الجديدة من مسلسلنا ستبدأ الحلقة التي ستشهد الأحداث الرئيسية بوصول الرجل العجوز. وصول الرجل العجوز سينقل الأحداث إلى منعطف مختلف تماما، وستحدث أحداث ستفاجئ وتصدم جميع متابعي مسلسلنا. وإلى هنا نكون قد وصلنا إلى نهاية المقطع. نراكم على الفيديو القادم ودمتم بخير. بلس